هاي يا بنات، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده هيكون ريفيو عن غسالة الاطباق اللي انا بستخدمها. الغسالة بتاعتي هي وايت بوينت. بس قبل ما ابدا في الريفيو وقبل ما ابدا في اي حاجه، لو ما تنسيش لو بتشوفيني لاول مره اشتركي في القناه وفعلي الجرس واعملي لايك لو عجبك الفيديو. ويلا بينا نبدا على طول. ده كده شكل الغسالة. انا في المطبخ وانا حطاها هنا في الداخلة لاني ما عنديش مكان تاني اقدر احطه فيها. مساحة الغسالة عندي هي 10 افراد. بس هي انا شايفاها مناسبة شوية لان انا فردين. بس لو انت في امكانك انك تجيبي اعلى فهاتي. لو عندك مساحة وفي مقدرة ماديا انك تجيبي عدد افراد اكبر، طبعا ما تترديش انك تجيبي عدد اكبر. الماركة اللي هي واي بوينت دي العبد. الكهرباء بتاعتها هي فعلا اقل استخدام للكهرباء واعلى كفاءة. الفئة بتاعتها هي فئة A، وتعتبر A دي برضو من الفئة الكويسة في أي أجهزة كهربائية. حجم الغسالة بتكون بالظبط 45 سنتي في عمق 60 سنتي. الارتفاع بتاعها 85 سنتي، وهي عبارة عن رفين. الرف الأولاني اللي هو ده. بصي يعني هقولك هي مش قاعدة، يعني مش لازم ده احط هنا كوبايات فهو خلاص لازم احط الكوبايات تحت اطباق. يبقى زي ما انتي عايزة تحطي او او عايزة رصي. ما تتأيديش بأي حاجة بتتقلك. فحسب المواعين عندك. انتي ما عندكيش اطباق وكوبايات، عندك حلل، خلاص حطي فوق وتحت. بس ما تقليش على الرف اللي فوق. يعني حاولي الحاجات الاخف هي اللي تبقى فوق والحاجات التقيله هي اللي تبقى تحت. الجزء دوت انا في العادي يعني بحط الكوبايات والكاسات الفناجيل، اي حاجه ممكن تحطيها في الجنب ده في الجزء اللي هو نازل تحت. وبرده في الجنب التاني نفس الموضوع معاكي. فده الطريقه اللي انا برص بيها دايما، ان انا دايما بحط الكوبايات طالما عندي كوبايات، ده اساسي في اليوم. الكاسات الكوبايات، وانا هوريكم برضو ازاي برصها. وبحط لو في ما عنديش اطباق صغيره ممكن احط اي حاجه هنا، مغارف، اي حاجه مش هتاخد المساحه تحت بحطها. الجزء اللي فوق ده بيتقفل كده، وتقدري برضو تغيري المستوى بتاعه. يعني تقدري تشيليه وترفعيه مثلا فوق او تحت حسب المساحه اللي انت عندك تحت. الجزء ده حلو قوي، انا بستغله في كذا حاجه. يعني ممكن احط فيه المغارف اللي هي بتاعه الاكل. لو انا عندي حاجات تحت كتير في الحلل او الاطباق او حاجه ومش عايزه احط الحامل اللي هو بتاع المعالق والشوك، بحط هنا في الفتحات دي الشوك والمعالق وكل حاجه، وبتستغلها بصراحه كويس جدا. وبرده لو عندي كوبايات صغيره بقدر احطها في الجزء اللي فوق ديت. فانا عندي الجزء اللي فوق ده انت برضو ممكن تستغليه لو عندك الغسالة. تقدري تستفادي بيه وتقدري تقفليه لو انت ما عندكيش مواعين كتير وعايزه تستغلي الجزئيه اللي تحت، وعندك العلبه اللي بتحطي فيها المعالق هتمليها خلاص تمام. فانت كده ادي كده الجزء اللي فوق. الجزء اللي تحت دوت بيبقى جاي معاها العلبة ديت. العلبة دي اللي بتحط فيها الشوك والمعالق. واهم حاجة وانت هتحطي الشوك والمعالق لازم يكون المكان اللي احنا بناكل بيه، اللي هو اللي هنغرف بيه الاكل او حاجة، المعالق تبقى وشها فوق، والايد نفسها بتاعت المعلقة او الشوكة او السكينة او اي حاجة بتبقى لتحت. ده اساسي في رص الحامل بتاع المعالق. بالنسبه لهنا زي ما انتم شايفين في اللي هي الاماكن تحط فيها الاطباق. تقدري تحطي وتوزعي زي ما انت عايزه. انت عندك كده اماكن كتير تقدري تحطي فيها. لو انا في الغالب دايما بيبقى عندي ما بيبقاش عندي اطباق كتير او حاجه، فممكن استغل الجزئيه دي في الاطباق. وبحط في النص الحامل بتاع المعالق والسكاكين. والجزء اللي جوه ده دايما بستغل ان احط فيه حله وطاسه، حلتين صغيرين مثلا ممكن احطها. بس الاساسي ان الاطباق بتتحط ورا بعض زي ما بترصي في المطبقيه. لكن الجزء اللي ورا ده لو انت هتحطي فيه حلل لازم الحلل تبقى وشها لتحت. لكن لو عندك مثلا حاجه بايركس، حاجه ما تبقاش غويطه قوي، تقدري توقفيها في الجزئيه دي في المساحه ديت. تقدري توقفيها برضو هتنضف وهتبقى كويسه برضو. الجزء اللي جوه دوت هنا في زي ما انت شايفه ده كده الرشاش.
الغسالة دايما العشر أفراد بتبقى 2 رشاش، لكن لو فوق ال10 أفراد هتلاقي في 3 وفي 4، في بيبقى عندهم بدل الرفين دول 3. الجزء اللي تحت دوت اللي هو اللي انت شايفاه ده برضو رشاش تاني. الاتنين بيشتغلوا مع بعض. انا دايما بشغل اللي هو حمولة كاملة. بالنسبة لديت الجزء ده دي الصفايه، دي اللي بتصفى فيها الفضلات بتاعه الاكل. الميه اللي جوه دي بتصرف نفسها بعد كل دوره، واللي بيتبقى اول ما بتيجي تشغلي في الدوره اللي بعدها هي الميه بتاعتها بتنزل. بس طبعا دي اساسي ميه بتبقى موجوده، فما تقلقيش لو انت حصل عندك ولقيتي ميه فانت ما تستغربيش. دي الصفايه دي انت المفروض بعد كل غسله انت بتشيليها وبتغسليها بميه سخنه او اي حاجه. وانا عندي فرشه صغيره كده بتاعه المواعين بغسلها بيها وارجع اركبها تاني، بحطها كده والفها. الجزء اللي تحت دوت عامل زي الغطا بتاع الجيركن كده. ده اللي بتحط فيه الملح. الجزء ده اللي بيتحط فيه المسحوق، وده اللي بيتحط فيه الملمع او الزيت. المسحوق انت بتدوسي كده عشان تفتحي العلبة على الزرار ده، بتحطي قد ايه كمية المسحوق، مش على حسب المواعين اللي انت حطاها، هي ستاندرد بتتاخد. انت بتحطي 10 جرام، 10 جرام يعني تقريبا معلقة. فانت بتحطي هنا ال10 جرام. انا عندي المكيال اللي هو المعلقه دوت بحط بيه 10 جرام. ده في كل غسله. لكن الملح والزيت ما بتحطهمش غير لما بتديكي اشاره اول ما تشوفي اللمبه بتاعت الزيت اللي هو الملمع او الملح منوره، اعرفي كده ان هي محتاجه او الكميه قلت. طبعا الاساسي لازم الفني هو اللي يجي يركبها لك عشان يفعل لك الضمان. لان انت لو جبتي اي حد تاني او سباك هو مش هيرضى يفعلوا لك الضمان. ده كده شكل الحاجة اللي انا بستخدمها. ده الملح اللي انا بستخدمه ماركة لودفيك. الماركة دي هي المفروض ان هي تبقى موجودة، بس انا بصراحة يعني طلع عيني لحد ما لقيتها، ولقيتها في باندا. انا بقالي 6 شهور بستخدم فانش، بس بصراحة ما حسيتش ان هو حلو. يعني بصراحة ما كنتش ببقى راضية عن الحاجة اللي بتطلع بنسبة 100%. بس بصراحة لما غيرت اللودفيك حسيت ان الموضوع احسن، وبصراحة انبسطت. العبوة دي 1.5. بس انتي لما تيجي تشغلي الغسالة لأول مرة لازم تكوني معبية الغسالة لتر ملح عليه نص لتر ميه بيتفضق في العبوه اللي جوه دي اللي انا وريتها لكم. ودي كده خلاص. الجزئيه دي كده انسيها بقى. ممكن تقعدي بال4 شهور ولا حاجه عقبال ما تحطي ملح تاني. نيجي للمسحوق. ده عبارة عن باودر. انا زي ما قلت لكم استخدمت باودر، ما جربتش استخدم مقراص، حسيت ان هي هتبقى مكلفة قوي. المسحوق ده برضو دوت المفروض ان هو بيكفي 30 غسلة. على اساس ان انتي بتحطي هنا قايل لك بتحطي 33 ملي، يعني تقريبا 2 غطا. بس انا حسيت ان 2 غطا يعني ملا بالظبط العلبة او التانك. وطبعا ان الفني كان قايل ان انت بتحطي 10 جرام بس، ما تزوديش عن كده. وطبعا في الجروبات بتاعت الغسالات والحاجات دي بينصحوا دايما انك ما تزوديش المسحوق، لانك لما بتزودي المسحوق بتاعت بتلاقي الازاز بيجير. الملمع ده اللي انا قلت لكم بيتحط في الجزئيه دي اهو، بتتفتح كده، بتفضي الملمع في الجزئيه دي لحد ما بيظهر لك هنا ان هو خلاص اتملى، بيبقى باين يعني قدامك. وبعد كده بتقفليها تاني من نفس الزرار. هنبدأ دلوقتي نرص المواعين في الغسالة وتاخد الدورة بتاعتها. انا في هنا عندي اشكال طبعا مختلفة من الكوبايات على استخدام اليوم يعني بتاعي. دي كوباية اللي هي الشوبات بتاعت المية هحطها هنا. شوب اهو برضو يعني شايفين كان مكانه عصير. انا رصيت كده الجزء اللي فوق، حطيت زي ما انتم شايفين الكوبايات طويلة وكاسات وكوبايات صغيرة وبولات مكانها اكل. هنبدأ نرص الجزء اللي تحت. والجزء اللي تحت زي ما قلت انا بحب احط فيه الاطباق واحط فيه الصواني اي حاجة. انا هبتدي ارص الاطباق. ده كده شكلها بعد ما اترصت. حطيت فيها كل المعالق زي ما قلت لكم الوش بيكون فوق، وهحطها في الجزئية ديت. طيب لو انا بقى عندي مساحة زي ما انتم شايفين في الجزئية دي والجزئية دي، فانا طبعا ممكن استغلهم. كده انا رصيت الغسالة. هبتدي بقى اشغلها قدامكم واوريكم ازاي بستخدم البروجرام بتاعكم. اهم حاجة طبعا زي ما قلت ان الحقيقة مش حاجة تعيق الرشاش.
من جوه. فانا كده قفلت. شفتوا نسيتوني، كنت هنسى احط المسحوق. هبدأ اتكلم على البروجرام بتاع الغسالة من قدام. دوت البكرة دوت ديت المستويات اللي انت عايزة تستخدميها في اثناء الغسيل. يعني ده كده هو واقف على زيرو. هقرب لكم اكتر. ده كده واقف على زيرو. الزرار الاولاني ده شايفين هي نورت، ادتني درجة ادتني الوقت 15 دقيقة. دي لو انا عايزه اغسل خضار او فاكهه. الزرار التاني اللي هو 30 دقيقه، دي لو انت عندك حاجه بس مش متوسخه قوي، كوبايات مثلا، حاجات خفيفه وعايزه تشغلي لها دوره، ما فيهاش بس دهون، ما فيهاش اكل، ما فيهاش حاجه، ممكن تستخدمي اللي هو 30 دقيقه. عندك الزرار اللي بعده اللي هو ايكو. الزرار ده برضه تقدري تستخدميه في المواعين كلها، بس لو في درجة اتساخ عالية. يعني لو انت حاطة مواعين كتير، حلل على اطباق على كوبايات، بس مش نضيفة او فيها حاجات لزقة او بقالها فترة او حاجة، تقدري تستخدميه على ده ال50 اللي هو السوبر 50. سوبر 50 تقريبا هو ده المنتشر في غسالات وايت بوينت. هي السوبر بتاعه اللي هو اي حاجة شغاليها على سوبر 50. وده دايما انا بستخدم البرنامج ده في الغسيل. اخر برنامجين اللي هو 114 دقيقة و124 دقيقة دول للحلل، لانهم بيوصل درجة غليان. عندك هنا 65 درجة وهنا 70 درجة، درجة غليان عالية، وانت حتى شايفين درجة الغليان اهي. ودول بيتحط فيهم الحلل بس. لو انت عندك حلل هتحطيها فوق وتحت بكميه كبيره او حاجه، تشغلي حلل بس على البرنامجين دول. غير كده شغلي كله على بعضه في سوبر 50 او اللي هو الايكو. الزرار ده اللي هو بعد ما بختار، يعني مثلا هختار اللي هو 50. لو دوست كده سمعتوا الصوت ده؟ الصوت ده كده خلاص هو هيبتدي يشتغل ويبتدي يعمل الدوره بتاعته. الزرار اللي جنبه ده اللي هو النص حموله. نص حموله لو انت ما عندكيش مواعين كتير، وهتحطي المواعين في الجزء اللي تحت، وهتشغلي اي دوره انت عايزاها، هتحطي نفس كميه المسحوق وهتاخد نفس كميه الكهرباء وكل حاجه، بس الفرق ان هو هيشغلك رشاش واحد مش اتنين. وطبعا انا شايفاه مش حاجه حلوه قوي، لان انا المشكله طالما هيستخدم نفس كميه المسحوق ونفس كميه الكهرباء، طب ما انا اشغل فوق وتحت، على الاقل انا استفاد بالميه ان هي تشطف الحاجه كويس وتشتغل كويس في الدوره بتاعتها. فانا ما بستخدموش لده. لو اهو هشتغل نص حمولة، فانا مش عايزاه هلغيه. الزرارين اللي فوق دول ده الزرار بتاع الملمع، وده ده زرار الملمع، وده زرار الملح. اول ما بيبتدوا يقلوا، هو اول ما هتلاقيهم نوروا على طول نور احمر زي كده، تعرفي ان انت عايزه تزودي الملح والملمع بتاعك. بالنسبه للزرار دي كده اللي هو خلاص بتغسل، هنا بتشطف، هنا بتعقم، هنا اخر حاجه اللي هو اول ما بتقف هنا هو كده زيرو كده، يبقى هي خلصت الدوره كامله بتاعتها. الزرارين اللي هو ماينس بلس، دول لما بتدوسي عليهم الاتنين مع بعض، دول بيقفلوا لك اللي هو بيبي لوك، بحيث لو الغسالة شغالة ما يجيش اي طفل يفتح مثلا الباب مرة واحدة، يدوس على الزرار يكنسل يعمل اي حاجة. ده بالنسبة للبروجرام بتاعها. التوصيلات والحاجات بتاعتها، انتي بتجيبي الغسالة، بتجيبي السباك، بعد كده بيعملك الصرف بتاعك من الحوض او من غسالة اوتوماتيك، على حسب ايه اللي جنب، ايه اقرب حاجة للغسالة. طبعا لازم يقولك ان اقرب مكان للغسالة لازم يكون الصرف على طول. يعني ما ينفعش تحطيها مثلا حوض وهو في اخر الدنيا، لا لازم يكون قريبة من الصرف. فانا حاطاه هنا جنب الصرف على طول، وحاطه الحاجة من جوه. هوريكم برضو شكلها من جوه عشان تبقى عامل ازاي، عشان لو انتي حبيت تجيبيها هيبقى شكل المطبخ من جوه ممكن يبقى عامل ازاي. ده كده الضرفه اللي تحت الحوض، انا فتحتها لكم، هشيل بس الباسكت عشان تعرفوا تشوفوا. شايفين الخرطوم الكبير ده؟ الخرطوم الكبير ده اللي هو بتاع الصرف، اللي وراه ده اللي انا مشاور عليه ده بتاع الميه. هو الخرطوم اهو اتعمل كوع تاني، واتعمل وصلة حنفية تانية بتوصل ليها، وبيدخلك يعني انتي بتغيري الكوع بس بتاع تحت الحوض، وبتجيبي كوع بيكون ليه مخرجين، بيدخل واحد للحوض عادي والتاني اللي هو هيطلع منه الصرف. وطبعا حنفية المية هي معمولة اللي هي لونها اخضر دي. واتعمل عندي، والراجل بصراحة كان شاطر جدا. والفتحة دي فتحها لي في المطبخ من جوه بالشنيور بتاعه حاجته، ووصل وسبت عملت السباكة على كده، وجي الفني ركب لي الغسالة، وهو اللي وصل لي الحاجة، وطبعا شرح لي كل البروجرام اللي انا بستخدمه.
طيب هنيجي اخر حاجه هقولك بس عليها ايه الحاجات اللي ما ينفعش تحطيها في الغساله. اول حاجه وده اساسي هي الالومنيوم. دي كصينيه، انا طبعا فزلكت قلت عادي اجرب، عارف اللي هو فضول بقى. وطبعا حطيت الصينيه وكان ده نتيجه الغسيل في الغساله بتاعت الاطباق. طبعا الصينيه بقت بالمنظر ده. مش عارفه بقى هي ممكن ترجع لونها تاني ولا لا، بس ايه، ده كده شكلها لو انت حطيتي الومنيوم فهتسود وهتبقى لونها مش حلو. ممكن بقى مع الغسيل العادي على ايدك هي لونها تاني هيرجع. الخشب، انا حطيت البلانشة دي كذا مرة. بصوا فتحت شقت من هنا، والحته دي كان في حته خشبه باشت واتشالت. فانت ما تحطيش خشب، اي حاجه فيها خشب ما تحطش في غساله الاطباق. لو عندك كون او حاجه برضو ما تحطهوش. لو عندك، المفروض ان الصيني ما بيتحطش في الغساله، لان الصيني بيبقى فيه رسومات اللي هي المذهبه او الفضي او اي حاجه يعني اللي مرسومه فيها. ان المفروض ان مع ضغط الميه ومع الرشاشات فهي بتعمل زي طلقات كده. فالطلقات دي لما بتخبط في اي حاجه فيها رسمه مع الوقت، هي مش من اول مره بس مع الاستخدام البعيد هتلاقي ابتدى اللون يتغير. فلو عندك حاجه غاليه او حاسه ان هي آه، خايفة عليها قوي فبلاش تحطيها. لكن غير كده عادي انا بحط. يعني الصيني طبعا ما بيستخدمش في كل يوم، لان في طقم عشاء، في طقم اللي هو الاركو بايركس، دول الاستخدام اليومي بتاع المطبخ بتاعك، فدول عادي عيشي حطيهم في الغسالة براحتك. لكن الصيني طالما ما بتستخدموش كل فين وفين خلاص حطيه، لان انت مش هتستخدميه بصفة يومية. كده خلاص الغسالة خلصت الدورة بتاعتها، وقفت على زيرو واخر لمبة هي منورة. بس البكرة ما بيتغيرش ما بتلفش، يعني انت يدويا بعد ما بتخلصي بتلفيها تاني على على زيرو. هوريكم الحاجة دلوقتي بعد ما اتغسلت. شايفين الكاس كده طالع زي الفل مفهوش اي حاجة. وهي الكوباية اللي كان فيها عصير جوافة ناشف، بصوا الكوباية ما فيهاش اي حاجة، طالعه مطلعه الحاجه تحفه وطبعا بتلمع زي ما انتم شايفين. بصوا اخر طبق اللي كان فيه الحاجه لازقه، الحاجه كلها طلعت منه. وادي الطاسه ما فيهاش اي حاجه، بس هي لسه طبعا عشان هي لسه سخنه زي ما بقولك. انا فتحت عليها بس عشان وقت التصوير، والمفروض شويه لو سبتها شويه كان كل الحاجات دي هتجف. وادي الستاند بتاع المعالق، بصوا المعلقه ما فيهاش اي حاجه. عاوزه اقول لكم ان الغساله الاطباق دي بجد والله مش رفاهيه. ما تعتبرهاش ان هي رفاهيه، ليه؟ في ناس بتعتبر ان هي ايه غساله الاطباق ما تغسلها على ايدك. لا، في اوقات فعلا الواحد مبقاش قادر يغسل. وخصوصا يعني انا كان عندي مشكله ان انا الميه عندي ممكن تقعد يوم بحاله فاصله، او يوم واتنين وتلاته. والله كان بقى عندي الاقي مثلا مواعين قد كده، فالموضوع بيبقى صعب. لكن انت عندك غسالة اللي هو لو المية جت ساعة ساعتين، طب انت المفروض بقى ان الواحد يغسل الهدوم ولا يغسل غسيل ويقف ولا يعمل ولا يمسح ولا يملى مية والكلام ده. الحاجات دي بتبقى مرهقة. وكمان يعني بعد لو واحدة حامل او الولادة او كده، انك تفضلي واقفة على الحوض وانك تغسلي لو عندك مواعين والكلام ده، الموضوع اجهاد كفايه بصراحه. الواحد شغل البيت عليه، يعني في اطفال، في ناس بيبقى عندها اطفال في المدارس، بيبقى الموضوع فيه تعليم، الحاجات دي كلها اجهاد على ست البيت. فعشان كده الغساله والله مش رفاهيه. اتاكدي بس انك تجيبي حاجه كويسه وتعرفي مره على مره هتعرفي ترصي. انا مكنتش بعرف ارص في الاول حاجه، وبعد كده مره على مره، ولو في حاجات تانية برضه هتعرفي ترصيها بطريقة أحسن من كده. والغسالة أنا بعتبرها إيدي ورجلي في البيت، يعني دي من أهم الأجهزة اللي موجودة عندي. والوايت بوينت ماركة فعلا كويسة ومحترمة. وساعات يعني نصيب الأجهزة ساعات بتبقى حظوظ، لأن في ناس بتجيب ممكن تجيب نفس الماركة أو ماركات من الماركات المعروفة الغالية، وتلاقيها دي حد يقول لا دي حلوة وحد تاني يقول لا دي وحشة. فهي الأجهزة ساعات بتبقى حظوظ ونصيب. فالحمد لله الغسالة بتاعتي كويسة والحمد لله أنا راضية عنها. بس يا بنات ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم. ومعلش ان كنت طولت عليكم، بس انا حبيت افيدكم بكل حاجه. تجربه الثمان شهور اللي فاتوا مع الغساله. ما تنسيش لو بتشوفيني اول مره اشتركي في القناه وفعلي الجرس واعملي لايك وسيبي لي كومنت حلو زيك، واشوفك على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي.